ليه direct. بصح انا كي ندخل demander اللي تكتب الاسم ولا ما فهمتش هذيك العفسة، انا ما نقراش مليح français. قلنا les photos. اه. Oui. كيف الماء؟ يا لولو. Oui. تبيع لي الطوموبيل تاعك؟ ياك تعال بالك باللي ما تمشيش. لا تبيعها لي ب 30 سلطان. ياك بالك باللي ما تمشيش، تتحب اللي يمشوا. يا ودي يا نونو يا نونو، احنا نمشيو مع اصحاب الفياسيس، احنا ما كاش. لا لا ربي يسهل لك، راك مسافر. انا البارح كنت ندي مايك مازال ما كنتش عارف. انا يا رجل. عجل.